ما تديش عليها اختي لطيفه لولو ما منفاش هاد الاجواء حيتاش كي شتي لولو ديالي مدوره بالخدامات في الدار ما تنخليها تحط يديها في والو حتى من الماكله اللي كانوا ياكلوا عليها في راس الفرشيطه راس الفرشيطه ايوا لا تزيد شايفه والحاج وحتى انا ومهلي بختي وكنبقى نجمع نجمعها ونعطيها ليها الفم وحتى انا ما مقصاش من جهتي مع الحاج قبل ليه الفيلا من الصغيره للكبيره من الماريوات مستفين للطبله مسربيه قطعه قطعه بغا تقول قطعه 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 قطعت فمك السمن والعسلانو اي معايا خلع جدك جدك هلا هلا بزاف لطيفه وحنا جايين عندك دياب وراجلك كيسبنا دابا لوين انا حكواز وانا قطعت غنولو بالسمن والعسلانو مك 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 لا لا بزاف هاد الشهر وضد حينتي حينتي مالكي عليه والله تسمع لي اخويا انت شوف دابا يا راجلي راجلي جيت السردوال هاد كتشدوا الهره فاش كيسمع شي حد كيقول لي عسل لولو لولو مرحبا وكيش تي اخويا اش يقول لي دابا راه راجلي داير الفرانات اما هو لا حيا لا حشمه غير شده فمو يقول شده فمو يقول قول يا اخويا على ذكر الفرانات واش دابا مازال عندك الديبو ديال لافيراي ومعلوم خوك راه عنده اكبر ديبو في لافيراي اللي تلفات ليه شي بياسه كيجي لقاه عند خوك الحاج بالعيد ايوا دابا شنو حنايا غنبقاو واقفين هنا اي بلاصه دوات لا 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 دخلوا مرحبا بكم دخلوا دخلوا بالشمس دخلوا الله يكبر بك اختي دخلوا ديالو هذه راه اختي لطيفه وهذا راجل اللي كيجي يحر من العسل اي دخلي دخلي دخل داركم دخل دخل ابراهيم خبز الزيتون إذا جعنا يكفينا ويشبعنا أودي والله لا تبارك الله عليك أودي سي إسماعيل أوليتي كتهضر الكمانجة رفض الكولو كيرجع لك السي مصطفى لا والله فضل كيرجع لك أنت حيت راسك صغير باغي تتعلم لا لا أنت نيت هاك حكا واحد واحد البركة صيفطوها لك الدراري من القجات البارح إي والله يعطيكم الخير الله يكرمكم الله يرضي عليك ها هي 500 درهم خاصها 200 درهم علاش ديما أنت خاصها 200 درهم ديك 200 درهم ديما كتجمع فيها ما درتش حتى مشروع فين هما هذوك 200 درهم اللي من هذوك اللي كتعطي في الموسيقى شحال دابا هنايا 500 درهم قال 200 درهم هاكاك يلا الله يعطيكم الخير الله يكرمكم أوليدي نراكم تبارك الله كوراكم تفتحتوا في الزرود وفي الماكلة ها اش نقول لك السي مصطفى اش منك يا جبود واش منك يا دجاج واش منك يا لحم واش منك يا طاسا واش منك عودة الخرع طاسه